الفائدة الثالثة من فوائد الدعاء أن الله يصرف عنك بهذا الدعاء مكروهات في المستقبل لو كشف لك القدر شيء براسك. بغض النظر أعطاني ما أعطاني، ترى الخامسة يعطاني، ما جينا للحين. الله مقدر عليك غدا يوم الأحد صلاة العصر جلطة في الدماغ. أعوذ بالله. إيه هذا مقدر، يعني أنت بالغيب ما تدري، في المستقبل الله مقدر عليك مثلا في المستقبل بكرة مثلا صلاة المغرب وانت ماشي مع الطريق تضربك سيارة حادث، يشيله لك يعني. أيوة. طيب أنا دعيت الله سبحانه وتعالى شو يسوي؟ يشيل عنك مكروه بالمستقبل. الله أكبر. بالمستقبل مكروه بك أو بحد عيالك الصغار أو بزوجتك أو ببيتك، حريق بالبيت أو بمالك أو بعملك، مقدر أنه الأسبوع الجاي يصير عليك كارثة بالعمل ثم قرار فصلك. طيب قيد مقدر هذا. وأنت الآن تدعو، أنت ما تدري الأسبوع الجاي ما تدري شو بيصير، لكنك أنت الآن تدعي مثلا أن الله يغفر لك ذنوبك، اللهم اغفر لي ذنوبي، اللهم اصلح قلبي، الله أنت ما تدري. يعطيك الله سبحانه وتعالى هذه الفائدة الثالثة من فوائد الدعاء وأنت ما استشعرت.